كان الربان سلام الحسنوي في طريقه نحو كوكب المريخ في طائرة بوينغ دريم لاينر مقلعا من مطار مراكش الدولي وحده في قمرة القيادة دون مساعده. كانت رحلة استثنائية بعد أن قامت الجزائر بغلق الحدود الجوية في وجه الطائرات المغربية. كانت فترة عصيبة بالنسبة لنا عندما أقدمت الجزائر على غلق الحدود في وجه المغرب. لم يكن بإمكاننا أن نقوم بالرحلات الجوية نحو دول العالم لأن الجزائر حاصرتنا من كل مكان، فالاتجاه الوحيد الذي يمكننا أن نسلكه هو نحو الفضاء. كان كل شيء يسير وفق البرنامج المعتاد وعلى ما يرام. فجأة سمع الربان سلام الحسنوي صوت صافرة إنذار من قمرة القيادة غير مدرك أنه قد يكون في آخر لحظات حياته. النجدة من الرحلة 212 إلى برج المراقبة. من الرحلة 212 إلى برج المراقبة، أطلب المساعدة. برك نسمعك. الرحلة 212. لم يكن في حسبان الربان سلام الحسنوي أنه قد يتلقى هذا الجواب. فقد تسيطر على طائرتي وهي متجهة نحو أجواء الجزائر. أطلب الإذن باستعمال أجوائكم. الإذن مرفوض برك. كان على سلم الحسنوي التحايل على برج المراقبة الجزائري فخطرت له فكرة. من الطائرة 213 إلى برج المراقبة. من الطائرة 213 إلى برج المراقبة، أطلب المساعدة. من برج المراقبة إلى الطائرة 213. برك نسمعك. أعطيني كلمة السر. كانت صدمة قوية بالنسبة للربان. لم يكن يعلم بأن الجزائر قامت بحماية الأجواء الجزائرية بكلمة سرية. لم يكن على الربان سوى التفكير بعمق عن كلمة سر محتملة، وبدأ في مشاهدة مقاطع فيديوهات جزائرية ربما قد تفيده في إيجاد كلمة سر محتملة. نعم، بدأت أشاهد بضع فيديوهات جزائرية التي ربما قد تساعدني في إيجاد كلمة سر للأجواء الجزائرية، وفجأة اكتشفت شيئا ما ربما قد يساعد. من الطائرة 213 إلى برج المراقبة. برك من برج المراقبة نسمعك. إليكم كلمة السر. برك من برج المراقبة إلى الطائرة 213. تم قبول إذنكم في الدخول باتجاه ولاية غرداء. كانت فعلا لحظة تاريخية لأنني قمت باختراق نظام الحماية الجوية الذي أنشأته الجزائر من أجل منع الطائرات المغربية في استعمال الأجواء الجزائرية.